اكو ناس ما راضي على الله، ما راضي، ما راضي. اقول لك والله باردة، والله باردة، جانا البرد، شنو هاي من وقت شنو؟ ما راضي، ما والله شنو هاي، حيره دخل تصير الدنيا الحر. اقول لك الشمس عندها شي ويانا، شو دنتنا، شو خير شكو، تصير باردة لا نرضى، تصير حارة ندردم، دردم الانسان يدردم على الله، ما راضي. شايف والله انا ردت هيك، بعضنا يقول شنو ايش طلع، يقول لا طب بس انا ردت هيك، بس الله سوى هيك، شو تسوي؟ ما راضي على الله، شو تسوي؟ لا تقول انا ما قرأت، لا تذبها براس الله. شوف والله انا يعني كانت الغاية هيك، بس طموحي هيك، شوف ينشرون الطموح كذا بس الواقع كذا، خلاص راضيين ان شاء الله الحمد لله. هاي الحمد لله كذب، هو ما يقول استغفر الله من الحمد لله. هاي شوف باوع، الرضا، الرضا أن يكون العبد مع الله كالميت بين يدي الغسال. لو أدخلتني بنارك لقلت أن نارك هي الجنة. هاي الرضا، وهذا الرضا عظيم.